الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. أما بعد، النهاردة هنشتغل مع بعض رسمة جديدة من العمليات الهندسية خاصة بالمعاهد الفنية الصناعية، كليات التعليم الصناعي وإعدادي هندسة. نقرأ الرسمة، هنلاقي الرسمة فيها محور أفقي ومحور رأسي أساسي، وفي محورين، المحور على زاوية 30 من المحور الرأسي، وفي محور على شكل قوس. المحور دوت نصف قطره نق 100، بيتقاطع طبعا مع المحور ده ومع المحور ده في نقطتين. النقطتين دول مراكز للدوائر ديت، وفي مجموعة من الدوائر على محيط دائرة قطرية. الدائرة دي قطرها 74، بالإضافة إن الدائرتين دول والدائرتين دول بيقعوا على المحورين. يعني الدائرتين دول بيقعوا على المحور دوت اللي هو على زاوية 30، والدائرتين دول برضه بيقعوا على المحور دوت اللي هو على زاوية 30، لكن الاتنين دول بيقعوا على السنتر دوت والسنتر دوت اللي هو على المحور الأفقي. نبدأ برسم المحاور. نبدأ برسم المحاور الأول. في محور رأسي أساسي، اللي هو دوت. نثبت المثلث أو المسطرة ونمشي المثلث عليه. طبعا بوسع لنفسي على أساس إن الدايرة ديت قطرها، الدايرة الكبيرة قطرها 94 يعني نصها، نص 94 اللي هو 47. ونعمل حساب البروز دوت، فممكن نيجي هنا وناخد المحور الرئيسي ده، المحور الرئيسي اللي هو الرأسي اللي هو دوت، وناخد المحور الأفقي اللي هو دوت. المحور الأفقي نثبت المثلث أو المسطرة على خط راسي والمثلث التاني عليه كده. طبعا الدايرة دي قطرها 74، الدايرة الكبيرة قطرها 94، يعني ممكن أطلع واخد المحور بتاعي. تقاطع المحورين مع بعض هيديني السنتر بتاع الدايرة دي والدايرة دي والدايرة دي. طيب المحورين دول على زاوية كام يا شباب؟ على زاوية 30. على زاوية 30 يبقى هنجيب المثلث ال 30 60 على زاوية 30 من المحور الرأسي. يبقى أنا نثبت المسطرة على أي خط رأسي ونيجي بالمثلث ال 30 60 دي زاوية 30، وهنيجي لحد السنتر دوت وناخد زي ما اتفقنا المحور دوت طالع من هنا وطالع من هنا برضه اهوت. ده محور على زاوية 30. نقلب المثلث الناحية الأخرى برضه على زاوية كام؟ 30. يبقى أنا كده عملت ال30 اللي هي ناحية اليسار، فاضل ال30 اللي على ناحية اليمين. نقلب المثلث ونيجي جاي كده. طبعا دي بتمثل معاها زاوية 30. هنيجي جاي كده لحد ما نيجي عند السنتر دوت وناخد. طبعا ما ظبطتش معايا، امسح الخط تاني. لازم تعدي طبعا. ممكن اجيبها على العدلية كده اهي لحد ما تعدي للسنتر دوت. ابدأ اخد
السنتر لاين بتاعي. يبقى انا كده خدت السنتر دوت والسنتر دوت. فاضل الخط المحوري دوت، القوس المحوري دوت، نق 100، اقيس 100 مللي، يعني 10 سنتي، واركز في السنتر بتاعنا اللي هو دوت طبعا، واخد خط محوري او قوس محوري زي ما انا شايف كده لحد ما يتقاطع مع المحورين اللي انا لسه واخدهم على زاوية 30. طيب في دايرة محورية برضو ايضا هنا. هذه الدايرة ندور على البعد بتاعها، هنلاقي القطر بتاعها 74. القطر بتاعها 74 على 2 يبقى 37. ونيجي في السنتر وناخد دايرة 37، دايرة محورية، شرطة كبيرة وشرطة صغيرة. شرطة كبيرة وشرطة صغيرة زي ما أنا شايف كده. بعد كده أنا بالنسبة لي المحاور كلها خلصت. محور دوت، محور دوت، المحور دوت، الدائرة المحورية ديت. أبدأ أرسم الدوائر. الدوائر بتاعتي آسف، الدوائر بتاعتي، الدائرة الكبيرة دي يا شباب، الدائرة الكبيرة ديت القطر بتاعها 94، يعني نصف القطر 9 على 2 في 4 يبقى 47. 47 ونيجي في السنتر وناخد دايرة صغيرة طبعا. طبعا دي دايرة ظاهرة عشان كده أنا بنضغط على القلم بتاعي. وفي دوائر على المحيط بتاعها. طبعا هذه الدايرة المركز بتاعها عبارة عن تقاطع هذا المحور مع الدائرة المحورية ديت في السنتر دوت اللي هو السنتر دوت، والدائرة دي برضو كذلك المحور دوت مع الدائرة المحورية في السنتر دوت، وكذلك الدائرة دي والدائرتين التانيين اهمت على المحاور الأساسية. طيب الدائرة ديت، الدوائر دي قطرها كام؟ 12، يبقى نصف القطر بتاعها 6. نصف القطر بتاعها 6. هنيجي هنا وناخد دايرة وهنا، وناخد دايرة وهنا، وناخد دايرة وبالمثل هنا، وناخد دايرة. طبعا عشان الدوائر دي يا شباب صغيرة أو القطر صغير، وخلي بالك وانت بتاخد الدايرة عشان البرجل ما يتحركش منك، يتخلي سن الرصاص السن بتاعه زي سن قد سن المعدن كده. أنا بالنسبة لي خلصت الدوائر. خاطر الدايرة في النص القطر بتاعها 54، يبقى نصف القطر بتاعها 27. الدايرة اللي في النص 27. طبعا الدايرة دي يا شباب دايرة ظهر، عشان كده بنضغط على القلم بتاعي. يتبقى الجزئية اللي تحت ديت. الجزئية دي طبعا عندي نصف دايرة ونص دايرة. نص الدايرة ديت نقطة 12، يبقى هنفتح
نق 12. واجي في المركز بتاعي وبدايتها المحور دوت ونهايتها المحور دوت. بالمثل الجنب الآخر بالشكل دوت. الدايرة الكبيرة، نصف الدايرة الكبيرة ديت هي دي زي دي برضو، نصف قطرها 23 ماسكة بالمركز للمحيط 23. وهنيجي هنا برضو المركز دوت وارسم نص دايرة بدايتها ونهايتها المحور دوت. وبالمثل برضو دايرة، نص دايرة بدايتها ونهايتها المحور دوت. أصبح فاضل القوس دوت والقوس دوت والقوس دوت والقوس دوت. الأقواس دي كلها شباب بتوازي مين؟ بتوازي الخط المحوري دوت أو المحور دوت. طب المحور دوت مركزه فين؟ مركزه هنا. يبقى أنا هنيجي في المركز دوت وأفتح فتحة مقدارها من هنا لهنا. ونوايم الأول نشوفها طلعت بالفعل أهي، في دقة في الرسم عندك. وبالمثل الثانية وايم كده الأول جت برضو معاك. وبالمثل القوس دوت هنوايم جت برضو معايا. وبالمثل الأخيرة كله من مركز يا شباب، من مركز واحد. وبكده يبقى خلصت المشقبية ديت. دي اسمها مشقبية في الميكانيكا عندنا، اسمها مشقبية. فاضل الخطين دول بس. الخطين دول يا شباب قوائم وفيهم كيرف هنا وكيرف هنا، وبالمثل كيرف هنا وكيرف هنا. الكيرف اللي هنا زي اللي هنا متماثل نق 10، والكيرف اللي هنا والكيرف اللي هنا. طب والمسافة بين الخطين دول كام يا شباب؟ 36. طالما هو قال لي هنا نق 10 وما جابليش هنا او هنا او هنا، يبقى الكيرفات دي كلها او الاقواس دي كلها عبارة عن نصف قطر كام؟ 10. طب ده نصف قطر او قوس يمس ايه؟ يمس دايرة معايا اهيت وايه وخط. وبالمثل ده يمس خط مستقيم ودايرة وجزء من دايرة. وبالمثل دوت وبالمثل دوت. طبعا الاربع اقواس دولت او الاربع كيرفات دولت بنفس الكيفية. طيب الاول اجيب الخطين دول على بعد 36 والرسمة متماثلة، يبقى اليمين زي الشمال. 36 على 2 فيه 18. يبقى انا هنيجي على المحور دوت ونقيس 18 يمين و18 شمال. 18 وفي دقة بقى عينه معايا. ادي بداية 18 وادي 36. ادي 18 وادي 36. ونيجي بالمثلث بتاعي وناخد الموازيات بتاعتي اهيت. النقطة اللي فوق هنعمل خط كده خفافي، والنقطة اليمين اهي ناخد لها موازيات تحت برضو اهي. خدت الخطين دولت الدليلين بتوعي. وبعد كده بعد ما اخلص ابدأ ارسم او احبر على الرسمة بتاعتي. طب نق 10، النق 10 ده يا شباب، النق 10 ديت بيمس الخط والدايرة الكبيرة. يبقى انا في البداية هاخد خط يوازي الخط دهوت على بعد 10 اول بند. طيب اخد خط يوازي الخط على بعد 10 ازاي؟ كل اللي انا هعمله هرسم، دي طبعا عمليات مساعدة، هرسم خط خفافي عمود على ده وعمود على ده. يبقى انا كده خط في الاول، عمود على ده على الاولاني وعمود على التاني. طيب
انا عاوز الخط ده اهو، عاوز فيه خط هنا يوازي ده اهو على بعد كام؟ نصف القطر اللي هو 10. يبقى انا هنقيس على ده 10 وده 10 وناخد نقطة. من النقطتين دول هنرسم خطوط رأسية توازي الخط ده بالنقطة دي وتوازي الخط ده بالنقطة دي. طيب ازاي؟ اهو بالمسطرة المثلث فوقيها وناخد خط. طبعا ده خط خفيف، خط عمل، وبالمثل برضو من هنا خط خفيف، خط عمل. طب بعد كده خلي بالنا بقى ان الكيرفات دي كلها زي بعضها، يبقى الخطوة اللي نعملها مرة ايه؟ مرة واحدة. طيب انا عاوز اعمل الاتنين دول في الاول. اعمل ايه؟ هفتح البرجة الفاتحة مقدارها 10 زائد نصف قطر الدايرة الكبيرة دي. طب الدايرة دي قطرها كام؟ نصف قطرها احنا قلنا 94 على 2 يبقى فيها 47. يبقى نصف قطر الدايرة دي زائد 10، 47 و10 يبقى 57. يبقى انا هنفتح 47 زائد 10 اللي هو نصف قطر القوس دي 57. هفتح 57 واركز في الدايرة اللي بمثال القوس واقطع الخط اللي انا خدته اللي موازي، وبالمثل هنا برضه في نقطة التقاطع دي يا شباب هركز فيها وافتح فتحة مقدارها 10، هتلاقيها من هنا لهنا، واخد مين؟ واخد القوس بتاعي. ودي الطريقة الهندسية لرسم قوس يمس خط ودايرة، وبالمثل اهيت. طبعا السن الرصاص لازم يبقى قد السن المعدن عشان البرجل ما يفلش منك اهي. وزي ما فاضل بقى ده علشان ارسم القوسين دول بنص الخط دوت والقوس دوت. طب نصف القطر هنا كام؟ احنا قلنا ناقة 10، ده زي ده زي ده زي ده. طيب عشان ارسم القوس دوت لازم القوس دوت يا شباب نشوف نصف قطره كام. طب نصف قطره من هنا لهنا، واطرح منه مين؟ 10، هيديني رقم. الرقم دهوت هركز هنا سن البرجل وافتح الرقم دهوت. هو طبعا طلع عندي 72، هنطلع 10 يبقى 62، وخدت قوس. زي ما خدت القوس هنا هناخد القوس هنا، ادي نقطة القوس ودي نقطة القوس ودي نقطة مركز القوس. هنيجي هنا بفتحة مقدارها 10، فتحة مقدارها 10، ونبدأ نرسم القوس بتاعي بالشكل اللي أنا شايفه دوت أهو. نفتح برضو 10 ونمس القوس دوت أهو. وطبعا المفروض عليا إن أنا محبر الرسمة، أوصل يعني الخطين دول ببعض والخطين دول ببعض، وبكده يبقى رسمت الرسمة بتاعتي. لو في خط مش واضح مثلا ممكن انا نضيف القوسين دول يا شباب. فتحت بنصف قطر القوس دوت. طب جبته ازاي؟ اقيس المسافة من هنا لهنا واطرح منها 10 واركز هنا واخد قوس، وفي نفس الفتحة برضه اركز هنا واخد قوس. هيكون القوس ده هو التقاطع مع الخط اللي وازي ده اللي على بعد 10 في نقطة. هتكون نقطة مين؟ O1 و O2 اللي هو مركزي القوس دوت. هنركز هنا الفتحة مقدار 10 وناخد القوس، وبرضه نركز هنا الفتحة 10 وناخد القوس، ونمسح الزيادات كده. يبقى
انتهيت من رسم. لو في أي جزئية مثلا محتاجة إنها توضح أكتر بالرسمة، يجب عليك إنك توضحها أو تعيد عليها وتحبرها. بالإضافة زي الأبعاد ما هي مكتوبة على الرسمة، هتنفذ برضو الأبعاد على الرسمة. وبكده نكون انتهينا من حلقة النهاردة، على أمل اللقاء بكم في الغد القريب إن شاء الله. ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو عشان يوصلك كل جديد، وتفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.